وصفة طبيعية أو مشروب طبيعي جيد وممتاز بالنسبة لأي واحد كيعاني من الكحة أو السعال الحاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة، بالصحة والعافية وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. فبالنسبة للناس اللي أول مرة غادي تشوف القناة ديالي، ما تنسوش تشتركوا في القناة مع تفعيل زر الجرس للتوصل بكل الفيديوهات الجديدة. فاليوم غادي نشارك معكم وصفة طبيعية أو مشروب طبيعي جيد وممتاز بالنسبة لأي واحد كيعاني من الكحة أو السعال الحاد. مكونات بسيطة لكن فعالة جدا وغتساعدك على علاج الكحة والسعال بإذن الله. فخليكم مع الفيديو حتى الآخر وما تنسونيش من لايك ديالكم. ونبداو على بركة الله نحضروا الوصفة اللي غتكون نافعة بإذن الله. غادي ناخد هنايا هاد الكاسرونة، غادي ندير فيها تقريبا ما يعادل كاس ديال الحليب، يعني اللي غادي ناخدو ديك الساعة. وغادي نوضع الكاسرونة ديالي فوق النار، نتسناو على الحليب يسخن يعني حتى كيقرب يغلى. فكما كتعرفوا حنا عارفين ان هاد السعال غالبا ما كيكون مرتبط بالتهاب في الحلق، وكذلك بسبب الجو أو التلوث ديال البيئة اللي حنا كنعيشوا فيها. فهي في الحقيقة الكحة كتكون مزعجة وصعيبة عند المريض. فمن بعد ما كيسخن الحليب، يعني كنتسنى عليه يسخن. دابا ياك ارتفعت درجة الحرارة ديالو، غادي نضيف واحد معلقة صغيرة مملوءة من القرنفل المطحون. وبالنسبة للقرنفل فهو جيد لجميع مشاكل الجهاز التنفسي، وكيساعد على تهدئة الكحة، وكيعاون أيضا على التخلص من البلغم، وكيعالج لنا التهابات القصبة الهوائية، بحيث أنه كيحتوي على العناصر المضادة والمطهرة للفيروسات. دابا من بعد ما كنكون ضفت ديك المعلقة ديال القرنفل على داك الكاس ديال الحليب، المكون الثاني وكذلك المهم هو سكنجبير أولا زنجبيل. غادي نضيفو كذلك نصف ملعقة. فهو كيساعد أيضا على علاج السعال بفضل العناصر الغذائية اللي كتواجد فيه كالبروتينات والمعادن والحديد والفيتامينات، وهو كيقضي حتى على السموم الموجودة عندنا في الجسم. وأهم حاجة كينظف لنا الجهاز التنفسي. من بعد ما ضفت القرنفل مع سكنجبير خليته مازال شوية حتى كيغلى كما شفتوا. والآن المشروب ديالنا واجد باش نشربوه. ولكن يعني قبل ملي كنوضعوه في الكاس، يعني قبل ما نشربوه، غادي نزيد عليه القليل من الكركم البلدي، راس معلقة كما كتشوفوا. من الأحسن نكونوا خديناه عواد ونطحنوه، وغادي نحركو جيدا قبل الشرب. فبالنسبة للكركم كيحتوي على مواد مضادة للبكتيريا والفيروسات، فهو كيساعد في التقليل من ألم الصدر وإذابة البلغم المتراكم في الجهاز التنفسي. فمن بعد ما كنضيفوا هاد الكركم صافي كنشربوه، ومن الأحسن ناخدوه 2 ديال المرات في اليوم، أي كأس في الصباح وكأس في الليل قبل النوم. نشربوه سخون مباشرة ونتغطاو ونعسو. فهو رائع ومفيد بإذن الله تعالى، غادي توليو بخير. ومن أجل الشفاء العاجل كنصحكم تركزوا وتناولوا المشروبات الساخنة بكثرة، حتى ولو ما كنتوش مرض. خذوا هذا المشروب كوقاية من أجل أيضا تقوية جهاز المناعة. وكنتمنى لكم الشفاء جميعا. وهكذا كنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. فما تنسونيش من اللايك ديالكم، وإلا كنتي مشاهد جديد ما تنساش تشترك في القناه وفعل زر الجرس للتوصل بكل جديد. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.